أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا الصالحين فإنه كان للأوابين غفورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه عليم بذات الصدور. إنه عليم بذات الصدور. إنه عليم بذات الصدور.